شمشير، اجيت؟ ليش ما كان بدك يعني اجي لعندك؟ لا، بس ولا مرة اجيت بكير من قبل. أنا اليوم اجى على بالي أعمل مفاجأة لمرتي. مفاجأة؟ شو المناسبة؟ أنا اليوم رجعت غني مرة تانية بحياتي. اليوم قبضت راتبي. يلا بدي أخدك على السوق. اليوم رجعت غني من جديد وشكلك ناوي ترجع فقير بسرعة، مزبوط ولا لا؟ أنا عم بشتغل بس كرمالك. كيف بدي صير فقير وانتي معي؟ يلا امشي على البيت. أنا اليوم بدي أخدك على السوق شوي، بعدين مناكل بشي محل وبالرجعة منمرق شوي على بيت أهلك. بس شمشير أنا يلا خلصيني، اطلعي يلا.